يا الله، السلام عليكم اصدقائنا الاعزاء، صحة وعافية يا رب. طبعا شوفونا هذا الصيد، اول مرة اشوف صيد ابو التريشة، صديق كذي حاطي لك وصلة. ليش عمي؟ ليش؟ در قام يقمز بالطيور. والله خوش حمرة حلوة. شوف من راعيها. هسه خلينا نجيبها لكم. نجيب لكم اياها، شوف شنو وضعها. لان مو مال شبك، يمكن خطيئة صغيرة بعتي، يعني شي مخلفة اتصور. نفتح لها البرج. بس راح تقمز الطيور خطية على هاي الخيط مالتها. هاي الشباب اللي يدورون مقاطع صيد ما صيد، مو عيب. هسه قحط يا شباب، يقتل روحه ب2000 دينار ب1000 دينار. شوف هنا راعية والطهية، ما طلع على راعي يجيك واحد خطار شي، هاي الطهيات جامله بيها لا اكثر ولا اقل. خلكم شلون نرجع لكم. ويلي شوف كيف كذا تخاف من عتها. شوف الطيور شلون تشرد، شردت الطيور والله. لا والله مال شبك هاي، خلينا نستر علينا، خلينا نستر على روحنا. نحمسها بشبك على مود نوخرها من الطيور، خاف مريضة خاف شي، ولو هي طيرة صاحية ما بيها شي، بس مع ذلك يعني غلط الصيد، غلط ذمة ما يسوى. يعني إذا أقول لكم شباب صار لي ما يقارب يعني صار لي تقريبا بال10 سنوات يمكن لو أكثر ما ضارب شبك والله. هاي من بعد ال10 سنوات يمكن أتصور من بعد ال10 سنوات. خلينا نشوف بالله. عندنا طاقة ما عندنا طاقة، بس خل تفر وجهها علي. بس وقحة هي الصراحة، وقحة. بالعافية. حتى شبك ما عندي، بس انا خفت قلت خاف مفتوح من هناك، لان ما شايفه اصلا، ما شايفه. تعال يا قلبي، تعالي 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 تعالي. حاطي لي شتيب مدري شنو. الله اكبر، صديق كذي. هذا اللي يدور صيد اليوم، جماعة تدور صيد اليوم دول شغلتهم تعبانة، اللي ما يحب المعلومة واللي شو اسمه. بس هنا ايش تسوى هاي؟ ما تقول ايش تسوى، ايش تسوى؟ بس انا خايف على طيوري، هاي تيب وهاي طيور كلها كاملة، ووقت عصرية يعني مو مال طيران. كل الحب لكم. حلقة صيد اليوم، تحياتي مع السلامة. خلينا نشوف بلكت الله يطلع على راعي.